Look at that. انا كيكي، واليوم خميس، قلت خلنا اراويكم شلون شغل الزينه. خليكم ويا الفيديو. وانتم عرستوا يا يوم من الايام؟ خلينا نشوف والله، كتبوا لنا بالتعليقات. اني الحبك اني وصدق كل كلامك، اني الحن راسك وتعبني غرامك اني. قيموا شغل الزينة من 10 ولا تفشلوني، ترى شغلي كلش حلو. بس بصراحة انتم هيك بعرسكم زينتوا السيارات؟ شوف الترتيب عمي عمي. ابد حبيبي، اني بعد ما اريد احن. وهذا اول خميس انه نزورق سيارات. ربي يديم علينا الفرحة بحق محمد وآل محمد. صغرت روحي، ما كنت اتغير حول. ولا تنسون فد like حلو وتعليق حلو لنفسكم، وصفحتنا خاصة بس الأعراس والمناسبات وللفرح. انت شوف النظرة.